اهلا ومرحبا بكم من جديد. ان شاء الله غادي نشوفوا اليوم في فيديو اليوم كيفاش نوجدوا وصفة محبوبة عند الكل. وصفة الحريرة تقدروا توجدوها في جميع الاوقات للعشاء في الايام العادية، اللي كنرافقوها مع وجبات خفيفة بحال البيض بيتزا، واللي كتعتبر وصفة اساسية ايام رمضان في مائدة الافطار عندنا حنا المغاربة. واخا كنوجدوا بزاف ديال الشهيوات، ضروري الحريرة تكون حتى هي يعني واجدة، عاد يمكن لينا نقولوا هذا فطور. اليوم ان شاء الله غادي تشوفوا معايا طريقة جد سهلة باش توجدوا حريرة لذيذة وما تشبعوش منها. كذلك المقادير بسيطة واكيد متوفرة عندكم. يلا نبداو في التحضير. اول حاجة عندي كيلو ديال مطيشة، يعني العنصر الاساسي ديال الحريرة. من الأحسن تكون مطيشة حمراء ورطبة باش تعطي الحريرة لون زوين ويعني حمر ومذاق لذيذ. عندي كذلك الكرافس اللي قطعته يعني أنا من قبل ومحتفظة به في كونجيلاتور. تقريبا غادي نحتاج 6 ديال المعالق كبار. وعندي 4 ديال المعالق كبار ما بين القزبور ومعدنوس مقطعين، معاهم حبة ديال البصلة صغيرة اولا نص حبه متوسطه حتى هي مقطعه رقيق. عندي واحد الكاس ونص ديال الحمص بعد ما رطبته ليله كامله وقشرته. تقدروا تستعملوا اي نوعيه من الحمص فما كيأثرش على الحريره. عندي كذلك كاس ديال العدس منقي ومغسول مزيان من الغبره. بالنسبه للعدس فمن الاحسن يكون من نوعيه جيده. غادي نحتاج نضيف كذلك على باقي المكونات 2 معالق كبار ديال مركز الطماطم اولا مطيشة الحك، فهي كتساعدنا باش نحصلوا على حريرة حمراء. في حالة الا كانت المطيشة اللي مستعملين ما حمراش بزاف وحتى انها كتزيد من لذة الحريرة. غادي نحتاج 2 معالق كبار ديال الزيت النباتية، معلقة صغيرة ديال الفلفل الاسود او الابزار، ملح حسب الذوق، انا عندي هنا معلقة كبيرة. صافي. بالنسبه للتوابل ما كنزيد حتى شي حاجه اخرى على هادو من غير الملون الغذائي او لا خرقوم عود. يعني بالنسبه اللي ما كيبغيش فممكن نعوض بمعلقه صغيره ديال الكركم. اخر اضافه واغلبيه الناس كتستعملها واخا ما تبغيش يعني تقولها، هي ضامه البنه اللي كتزيد من اللذه ديال الحريره. في كوكوت اولا طنجره ديال الضغط غادي ندير مطيشه هي الاولى، ونبدا نزيد باقي المكونات. نضيف الكرافس كل ما كانوا الكرافس فريش وطريين كل ما جات الحريره بنينه. انا شخصيا كيعجبني الكرافس بزاف، يعني كيعجبني المذاق ديالو وكنستعملو في بزاف ديال الوصفات سواء لا مع الدجاج ولا مع الحوت. كذلك هنا كنزيد البصله والمعدنوس مع القزبر مقطعين. الحمص كذلك كيجي ولا اروع، كيتعتبر من الاساسيات. وهو في الحقيقة كل هاد المكونات اللي درت راها مهمة وما نقدروش نستغناو على وحدة منها والا ما غاديش تجينا يعني الحريرة بالشكل والمذاق المعروف. ولكن يمكن لكم تزيدوا مثلا طريفات ديال الدجاج او لا طريفات ديال اللحم مقطعين. بزاف ديال الناس كيبغيو الحريرة باللحم. انا بصراحة كتعجبني هكا من غير حتى شي اضافة، يعني من غير اضافات زايدة على المكونات الاساسية. وكيف ما شفتوا انا زدت العدس و2 معالق كبار ديال مركز الطماطم، كذلك الزيت النباتيه مع الملح والابزار اللي كنديرهم على حسب الذوق. اخيرا غادي ندير ضامه البنه. استعملوا اي نكهه كتفضلوا سواء بنكهه الدجاج او بنكهه ديال السمن. كيف شفتوا انا درت المقادير كلها في مره واحده وغادي نحطهم فوق البوطه باش يتشحروا مع بعض. هنا كنزيد الملون الغذائي اللي كيف قلت لكم تقدروا تعوضوه بخرقوم عود. حرك المكونات مزيان من التحت ونخليهم يتشحروا لمده 5 ديال الدقائق تقريبا قبل ما نبدا نزيد الماء. وهي كتشحر غادي تحسوا بها باللي فعلا حريره ناجحه، يعني من ريحتها اللي غادي تشموها في الكوزينه ديالكم ومن الشوفه كتبان باللي غادي تستمتعوا بها ملي غادي طيب وتوجد. صافي. هنا الحريرة بعد ما خليتها يعني تشحرات شوية كنحركها خفيف ونبدا نزيد عليها الماء. عندي واحد اطرونس ديال الماء انا استعملته غليان
غير باش نسرع يعني عملية ديال الطهي ممكن انكم تستعملوه بارد ماشي مشكل. وحتى هنا الماء يعني كيبقى على حسب كمية المقادير اللي استعملته او الكثافة ديال الحريرة كيف بغيتي وهتجي. بعد ما نحرك الكل مزيان غادي نسد الكوكوط وندير الصفارة نخليها يعني طيب لمدة نص ساعة. المهم خليوها الوقت الكافي فاش يطيب الحمص والعدس. وفي هاد الاثناء كنوجد الدقيق والماء باش غادي ندور الحريره ديالي. عندي تقريبا 4 ديال المعالق كبار ديال الدقيق ابيض اولا الفورس. وشويه ديال الماء اللي كنزيدو على الدقيق مع التحريك. كنزيدو بشويه بشويه حتى كنتحصل على خليط سائل وخفيف يعني من غير حبيبات او تكتلات. طبعا هنا تقدروا تخلطوه بالخلاط اليدوي اولا بالخلاط الكهربائي باش هكا كتضمنوا انه خالي من اي تكتلات ديال الدقيق. هنا عندي كاس ديال الشعريه اللي غادي نضيف على الحريره قبل خليط الدقيق مع الماء. بالنسبه للحجم ديالها فماشي مشكل يعني غير ما تستعملوهاش وهي رقيقه بزاف. انا كنفضل نستعملها يعني بحال هكا يعني متوسطه الحجم. هنا بعد مرور نص ساعه حليت الكوكوط صافي الحمص والعدس راهما طابو مباشره. كنبدا نزيد الشعريه وانا كنحرك يعني من التحت للفوق باش ما تنزلش لقاع الكوكوط وتلصق. هنا كنواصل التحريك لمده دقيقه تقريبا يعني بعد ما ضفت الشعريه. كنبدا نزيد خليط ديال الدقيق والماء حتى هو بنفس الطريقه دائما مع التحريك. هنا غادي تحسوا بالحريره يعني بدات كتقال شويه فما تحبسوش التحريك والا شفتوها يعني تقالت يعني واحد شويه اكثر تقدروا تزيدوا شويه ديال الماء كيف درت انا هنا صافي. وغادي نبقاو نحركو حتى تولي على هذا الشكل يعني القوام ديالها كيولي كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو يعني ما خفيفه ما ثقيله. كنبقى نحرك الحريره بواحد شويه غير حتى نحس بالدقيق ما بقاش غادي تكور ليا. من بعد غادي نوقف التحريك من طبيعه الحال ونخليها حتى تغلي ودير رغوه من جناب كيف ما غادي يبان لكم في الفيديو. ومره مره كنحرك ضروري ما نخليها يعني طيب واحد شويه من 4 حتى ل 5 ديال الدقائق هنا بلا ما غادي نسد الكوكوت يعني غير باش يطيب ليا الدقيق والشعريه اللي زدنا في الاخير. الحريره ديالي بعد ما وجدات ريحتها صراحه طالعه كتشهي فعلا ما كرهتهاش توصلكم باش تعرفوا شحال زوينه. وشوفوا معايا المنظر قوام ديال الحريره كذلك رائع. كتجي لذيذه وبشكل ديال الشعريه والحمص اللي فيها. نتمنى فعلا تجربوها على طريقتي طريقه سهله وبسيطه. الا شفتوا معايا انا درت المكونات كامله يعني في مره واحده باش تجيكم طريقه سهله وتنجح معكم حتى لو كنتوا كتجربوها اول مره. كذلك هاد الوصفه كتنفع هاد الوقت يعني ايام البرد وفصل الشتاء. بالنسبه للمتتبعين اللي خارج المغرب فكانوا طلبوا مني باش ندير لهم فيديو على الحريره المغربيه وكل الوصفات اللي مغربيه وتقليديه. نتمنى فيديو اليوم يكون واضح بالنسبه لهم. اما بالنسبه لباقي الوصفات المغربيه فكنوعدكم ان شاء الله انني غادي نوجدهم وحتى هما بطريقه جد بسيطه. الى عجبكم فيديو اليوم فما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في القناه مع تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. وتقولوا لي كذلك في التعاليق الرأي ديالكم. نشوفكم تاني في فيديو قريب ان شاء الله وباي باي.